بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع geteasy.net. بعد ما شفنا كيفاش نتعاملوا مع لونسومبل دي فيشي اولا كيفاش نكري واحد الفيشي، دابا غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع الديريكتوري. اشنو هو الديريكتوري؟ الديريكتوري هو ان فيشي، ماشي ان فيشي، وما بغيت نقول ان دوسيي. دونك كيفاش ندخل نشوف هذا الدوسي واش كاين واش ما كاينش، اشنو هما لي فيشي اللي فوسط منه اتسيتيرا. دونك اشنو غادي ندير؟ اول شيء غادي نمشي نخلي كونسول بوان رايت لاين، غنخلي string path égal à environnement point get folder path environment point special folder point desktop. مزيان. ابخي غادي نمشي ندير string folder égal à path plus arrobas وغنقول ليه اونتي سلاش فيشي اندرسكور سي شارب. دابا غادي نمشي نتيستي واش هاد لو دوسي عندي في الديسكتوب ولا ما عنديش. انا اصلا ديجا عندي، دونك غادي ندير بول دير اكزيست ايكال ا فولس، ديما كنانيسياليزها فولس. من بعد اشنو غنمشي ندير؟ if not there exist، donc il a quand la valeur reçoit nul ou la reçoit à fond fausse, on va dire console point write line, on va dire folder ou la dossier n'existe pas, ou là on va dire else. سينو يعني الا كان بغا يمشي يدير لنا كونسول بوريطون يقول لنا دوسي اكزيست، دوسيي اكزيست. مزيان. نمشي نيكزيكوتي، عطاني دوسي نيكزيست با اونتي سلاش فيشي اندرسكور سي شارب. نمشي نتيستي على باث نيشان باش نشوف واش المشكله عندي في لو دوسي او لا في فولدر. نمشي نتيستي على ديسكتوب نيشان. انا اصلا ما بدلتش لا فالور ديال سميتو ديال لو دوسي، غيعطيني نيشان نيكزيست با. خصني نمشي نتيستي عليه. باش نتيستي غادي نمشي ندير دير اكزيست ايكال ا ديريكتوري بوان اش بوان اكزيست، وغادي نعطيه فولدر باش نشوف واش لو فيشي اكزيست بعدا ولا لا، اولا عفوا لو دوسي. انا جمعتني او عطاني دوسي اكزيست. نمشي نمسح لو دوسي. دونك غادي نرجع للبروغرام ديالي ونمشي نقول ليه if not exist. اش غيمشي يدير؟ غيمشي يدير ديريكتوري بوان create directory ونعطيه string path اللي هو folder. نمشي ندير debug دوسي نيكزيست با، نرجع للبيرو. ها هو لاحظ معايا، ها هو كري ليا فيشي اندرسكور سي شارب. الا رجعت هنا غادي يعطيني يعني خاوي لانه دوسي مسحته انا وكرييت دوسي اخر. ممكن كذلك نتعامل مع لا كلاس ديف انف اللي هي ديريكتوري انف. كيفاش غادي نتعامل مع هاد لا كلاس ديريكتوري انف؟ دونك اشنو غادي ندير؟ دونك غنمشي ندير ديريكتوري انفو، نسميه باغ اكزومبل دي اي كيساوي لنا نيو ديريكتوري انفو. في هاد الحاله عندي كونستركتور d'initialisation، يعني ما عندوش كونستركتور باغ ديفو، فنعطيه كوم بارامتر هو لو فيشي غنسميه فولدر، غنعطيه لو شيما فولدر. من بعد دابا بغيت نمشي نشوف واش نيت هذاك لو دوسي هو اللي بحال صوبت انايا. دونك باش نمشي نتاكد غنقول ليه كونسول بوان رايت لاين وغنمشي نقول ليه باغ اكزومبل اعطيني سميت هاد فيش اولا اخر مره دخلت ليه. غنقول ليه دي اي بوان اش
last access times. last access time. دونك لاحظ معايا شنو بيعطيني كم last access time. غيعطيني 5/5/2012 8 دقائق و51 ثانيه. دونك لاحظ معايا شنو غادي نمشي ندير. غادي نمشي نسوبريمي لو دوسي فيشي سي شارب نمشي نسوبريمي. دونك غادي نعاود نرجع وندير ستار ديباغين غيعطيني دوسي نيكزيست با وبعطيني 8 دقائق 33. علاش عطاني 8 دقائق رغم انه عطاني هنا دوسي نيكزيست با؟ علاش؟ لانه دخل لو تيست ما لقاش ويكري الدوسي، فاش خرج لقى بانه الديريكتوري كاين ولكن معايش مع 8 و10 دقائق. قبيله قال لي 8 و5 دقائق. نرجع ها هو فيشي عطاني ها هي 8 و10 دقائق دات دو كرياسيون 8 و10 دقائق. دونك حتى لهنا كنكون شفنا ديريكتوري انفو. عندي كذلك اون اوتر كلاس اللي كتسمى درايفر انفو. دونك هاد درايفر انفو كتعطيني يعني دي زانفورماسيون على لي درايفر اللي عندي في البيسي ديالي. كيفاش؟ غنقول ليه باغ اكزومبل فور ايتش درايفر انفو ولا درايف انفو دي ان درايف انفو بوين جيت درايف، يعني كيجيب لي كاع لي درايف اللي عندي. ابخي اش غنقول ليه؟ غنقول ليه اف دي بوين تايب درايف تايب تيغال ا درايف انفو تيغال ا درايف تيب بوين، يعني شنو هو؟ واش رام ولا سي دي روم ولا فيكسيد؟ انا غادي نختار فيكسيد، يعني بغيت نشوف لونسومبل تاع يعني دوك لي زيسباس ديال ديسك دير، يعني بنشوف ليسباس ديسك دير. غنقول ليه كونسول بوين رايت لاين وغنقول ليه كونسول بوين رايت لاين غنقول ليه دي بوين نيم غيعطيني سميت الدوسي. وغنقول ليه كذلك من بعد ما تعطيني سميت الدوسي عطيني باغ اكزومبل بوين عطيني توتال فري سبيس. دونك نمشي نيكزيكوتي. لاحظ معايا هو عطاني عندي سي وعندي دي. سي باقي فيها 30 جيجا فري، اما دي باقي فيها 5 جيجا لي فري. دونك حتى لهنا كنكونوا شفنا بعض لي كلاس اللي كنتعاملوا معاهم مع لي دوسيي ولا مع لي درايف انفو ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.